عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي جبر ما تري. أيوة تقول يا لا توري ما. وري channel YouTube كذا جروب كذا ولينجو. ولو كين جالنا فكمباران. ما ولينجو. kami kali setahu kami England في أنجلترا. دوغون غورجرو أصل تاني برجلا. ما عليه في ساكا. سيارة سبرين تكو ساكا شو سيارة سبرين. تو يرو إيجا غوري قل شيء كاني. ساكا عندي يو كان ده يكاسر دم الدبل. كنيجي برجلا. رئيسين باسه خمبرا إذا كاتكلا كاولا في. ميسي أبو وين دندين يفسنا عمتي ورّف اللي في تيتي هركسو كنا كساكا وتوقل شراتي ديكا صد من دبل مرة كان عمبورا رجولي لا وان من اتفقاتا دلونغرا أسف على تولي كده سايتشو دي تشور بعد تاني ميسي دان مبروك ما شاء الله شرّادا